مشاهدي اوريزون تي في، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه الجديده من برنامجكم تكتيك كيجيكم كما كتعرفوا حتى ل 11 ونص ان شاء الله معكم. تستقبلوا في مكالماتكم عبر الرقم اللي كاين على الشاشه اللي كتشوفوا دابا 06 61 28 52 82. كنعاود 06 61 28 52 82. وحنا على بعد ايام قليله من اننا نعيشوا واحد العرس كروي اللي هو كبير كينتظروا المغاربه من 20 سنه، من 98 كومام، وحنا المغاربه كاملين تنتسناو كاس العالم بعد اخر كاس العالم عشناها مع المنتخب الوطني المغربي. كانت فرنسا 98، كتجي روسيا 2018. تفاؤل كبير كاين عند بزاف المغاربه، كاين عند حتى صحافه اللي عالميه ولا افريقيه ولا محليه باداء المنتخب الوطني المغربي، خاصه في هذا اللقاء اللي كان امام المنتخب السلوفاكي، واللي فيه المنتخب الوطني المغربي ابان عن تحسن في الاداء ديالو. وهذا اللي غنناقشوا اليوم. المنتخب الوطني المغربي الاداء ديالو واش هو مستعد، كيفاش كتشوفوه؟ غادي نناقشوا ابعاد بدر بانون اللي غيكون عندكم راي بيان سور، وغادي نناقشوا كذلك بين بوطيب كعبي وبوحدوز او نصيري اللي تضاف حتى لاخر لحظه، ثم الميركاتو الصيفي. المواضيع لكم مفتوحه في الرقم اللي كتشوفوه 06 61 28 52 82. ناخذ اول مكالمه. الو السلام عليكم. محمد امين. مرحبا خويا، الاسم والمدينه؟ واش مبروك سي محمد امين. معك ابو نوفل من تونس. الله يبارك فيك سي ابو نوفل، تفضل خويا. سي محمد امين، واش مبروك عليك والاخوه اللي معك. نتكلم على ثلاثه المواضيع ولكن باختصار. يعني اول نقطه هو المنتخب الوطني المغربي. يعني غنكونوا سعداء نشوفوا المنتخب في المونديال لاول مره، لاننا من جيل ديال 96 يعني باقيين صغار، حنا ما عمرناش شفنا شي منتخب شي كاس العالم. شحال يعني انا من مواليد 96. تبارك الله تبارك الله. يعني غنكونوا اول كاس العالم، باش ما نقدرش نقول لك هذه المره غنكون احسن. انت مواليد 96 تبارك الله على الحكمه اللي كدوي بها اللي كتكون في المستوى. وراه دوزيام اني في لافاك سي محمد امين ولا السيولوجي. الله يكبرك اخويا في طاعه الله ويخليك ان شاء الله من احسن الشباب ديال هذه البلاد. تفضل. شكرا، الله يحفظك. يعني نتمنى يكون الخير. واللي كيعجبني يعني صراحه انه كاين واحد بدات كتبان واحد الاحترافيه في الجامعه، ونعكس داك الشيء في المنتخب. يعني السيد مدرب يعني في المستوى داك الشيء بطريقه احترافيه. هو اللي نبغي نقول هو القضيه ديال بانون. شنو اللي وقع في بانون؟ هو انه لاعب ديال الرجاء ولا لاعب ديال الوداد هو اللي خلى الجدل. اما مساله عاديه، السيد مشى مع المنتخب يا سي طنشوا سي اختيار، مساله جد عاديه. بانون باقي المستقبل قدام ويقدر يشارك في الكوب الجايه ويقدر يمشي بعيد ويقدر يحترف. يعني اللي خلى الجدل هو انه كينتمي لواحد الفريق الرجاء، او لو كان العكس، او لو كان ديال الوداد غيخلي هذا الجدل هذا. ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين لانه ضعيف تكتيكيا، ما كاين هو مساله انه عنده ثلاثه في البوست، عنده سايس وداكوستا وبن عطيه. يعني فضل انه يحتفظ ببدر بانون فقط لا غير، ما كاين حتى شي حاجه اضافيه سي محمد امين. وي ما عرفت انا هادشي اللي كيبان لي هذا هو الاقرب للصواب. كما قلتي بانه هو فقط كينتمي لواحد الفريق عنده قاعده جماهيريه اللي هي كبيره، واللي وقعت الوداد كان غيكون نفس الجدل، يعني نفس الجدل فقط. لان عنده قاعده جماهيريه كبيره وكدير واحد الضغط فيسبوك اللي هو دابا ولا هائل، ولا في لي ريزو سوسيو، لا في تويتر انستغرام اكسيتيرا. خلى ان هذا الموضوع مي هو ككل. انا كنعاود نقول لك باللي التفسير ديال السي ايرفي رونار مقنع، واخا انا ما متفقش معاه، وكراه مقنع تقنيا علميا من ناحيه مقنع، ولكن ما متفقش معاه بزاف العوامل. هو من الديبار باش نكون صريح، باش ما ندرجوش باش بالغربال، هو المدربين هما الناس كيكونوا شويه اذكياء في طريقه التعامل، اللي كيبغيو يخرجوا شي حاجه من البرا، تيبغيو يخرجوا شي. فاش بغى يدير هو تيبغي النصيري، تتبان باللي هو النصيري ومنديل عنده لهم محبه خاصه، وتيعرف باللي العموم ديال المغاربه ما تيعجبهمش هاد اللاعبين، ما عندهمش هاد اللاعبين، ما مدخليش ليهم في الكوتي استيتيك ديالهم. فتلقى لهم طريقه. الا شفتي فالمنديل جابوا في اللقاء الودي ودافع عليه بان في المغرب ما كاينش اريير غوش اللي واجد، قال يمكن كاين واحد التكنيك محسن منه ولكن في لونغاجمون في داكشي ماشي بحالو. والنصيري لان كان عنده داك المشكل في المنتخب الاولمبي، فكان خصو طريقه باش يدخلوا. انما ملي جات على حساب بانون ناضت هاد الضجه
هذا هو اللي كاين. متفقين. يلا قبل ما نتصل بك سي امين لقيت بان بدا اوك رسمي في الوداد، واش الخبر صحيح ولا لا شيء صحيح لحد الساعه. بالنسبه للسي بديع اوك، بديع اوك هو الان الاقرب يقال بانه الرجاء، ثم اليوم تناخذوا اخبار بان الوداد دخل بقوه وعطى نفس العرض ديال الرجاء ولكن بصيغه اخرى، يعني بصيغه ماديه رسميه ماشي الجيش الملكي داخله. وهذا الله يسهل على اللاعب. هو شوف هو جيد، ولكن انا تنتساءل انا اذا كان الي يعني جوار دو كولوار الي تدل عليه هذه الحاله هذه، فثق بيا بانه اول من يجب ان يحاسب في المغرب هو مراكز التكوين ديال الفرق ديالنا كامله. يعني ما يمكنش الي يضربوا عليه بعض الفراقي زعما الله يسهل عليه. زعما تدويش على بديع اوك، تدوي على الحاله كحاله. هذا هو اللي كاين. هو شوف هو سي امين هذه دابا المساله ديال التكوين هذا موضوع كبير ولا جينا عاوتاني. لا شوف واحد القضيه انك كنا كنعرفوا الماس والرجاء والوداد ونضيفوا لهم الكاكا السي ابو نوفل. فهاد النوع د اللاعبين كانوا كيكونوا بالاعداد. باش نقول لك كيكونوا بالاعداد وهاد النوع د اللاعبين. وحاليا تبارك الله عليه السي بديع الله يسهل عليه. زعما ما تندويش باش ندير له زعما خاطر ولا ننمقها ولا نقادها ولا نزينها. انا تنقول الواقع وكتناقش الحاله تتناقش. بس امين واحد النقطه باش ما ننساش، واحد السيد عزيز عليا بزاف وكان تنتم عزيز عليك وما داش معك تقريبا في هذا البرنامج ديالك جديد. شكون هو السيد صدقي. لا صدقي عيطت له، كانت تصابت مع المرض ديالو. والله شافيه مسكين صراحه، عمليه جراحيه وخلاته بانه كان تاثر نوعا ما نفسيا وصحيا. وبهذه المناسبه كنتمنى له الشفاء العاجل. هذا هو الواقع. ما صدقي خويا وصديقي وراني عارف وراه يعني صراحه هو السيد كيعجبني بزاف. انا صراحه هو شوف السي امين القضيه ديال البداء او انا كودادي تمنيت ان مثلا بداء او كيجي الوداد ياك وفي نفس الوقت الا كان واحد العرض مقنع للحداد وماديا الفريق غيستافد منه. يعني انا هذه التخريجه اللي بانت لي يتم بيع الحداد واستافدوا او في نفس الوقت انك تجيبوا الوداد باش تجيبوا ما عندها حتى معنى. لا ما غتجيبوا باش تجيبوا باش كتضاعف الخصم ديالك. هاد القضيه كديرها البايرن ميونخ. غتجيبوا باش غتضاعف الخصم ديالك وفي نفس الوقت يكون عندك واحد العرض يعني مربح للحداد غتستافد من الحداد ماديا. هذه هي التخريجه اللي بانت لي انا مناسبه. نعم هذا راي ديال السي ابو نوفل. انا هضرت على الحاله. اما السي بديع اوك الله يسهل عليه، بغيت 10 الفرق يضربوا عليه الله يعاونو الله يسهل عليه وفي مرسى فبرافو عليه وكنطلبوا له الخير. هذا هو اللي كاين. تبارك الله كان السي ابو نوفل. شكرا شكرا ميرسي بوكو دائما المتابعين ديالك وغنبقى دائما متابعين ديالك لانك واحد الشخص عزيز عليا بزاف الصراحه. الله يكبر بك اخويا الله يكبر بك. شكرا لك. ناخذ مكالمه اخرى. الو السلام عليكم. الو مساء الخير محمد الامين خويا. مساء النور خويا. الاسم والمدينه؟ معك يونس من الضربه صديق برنامج. تفضل خويا. تحيه ليك. واش مبروك اخويا. خويا بالصحه والسلامه. الله يحفظك. تناقشوا اللائحه النهائيه ديال اللائحه النهائيه الماتش اللمسات الاخيره ديال ايفيرنا. خويا بالنسبه للمقابله الاخيره اللي شفنا يعني بان التكتيك ديال المدرب وبان ان هناك انسجام. يعني كان زعما غادي تكون شي نتيجه ايجابيه ان شاء الله. حنا متفائلين بهذا المنتخب ان شاء الله. يعني هذيك التكتيك ديالهم بان بان هناك عندنا فرقه 11 اللي غتدخل اخويا محمد امين باينه غتعول على غادير شي حاجه. يعني ولينا كنحسوا بديك الروح ديال الفريق ولات اخويا مع هذا المدرب صراحه. ولاحظت بزاف اللاعبين القدامى سمعت التصريحات ديالهم متفائلين بالمغرب واحد التفاؤل ما يتصورش اخويا محمد امين. وكاينه حتى قنوات اجنبيه سمعت روبرتو كارلوس التصريح ديال روبرتو كارلوس. سمعت التصريح ديال ماتيوس قال لي المغرب يقدر يجي حتى نصف النهايه. على الله علاش لا الله قال لي يعني هادو اللعابه كبار يعني ومعترف بان المغرب راه منتخب قوي وجيراننا التوانسه يعني مصريين كلشي متفائل بالمغرب ان المغرب يقدر يمشي حتى نصف النهايه. وعلى الله كنتمناو ان شاء الله يقدموا لنا شي كاس العالم اللي تكون استثنائيه اللي عمرنا ما دارت بحالها ان شاء الله. 2018 ان شاء الله تاريخيه كما كيقولوا. ان شاء الله ان شاء الله
وبالنسبه للاستبعاد ديال بانون راه عادي اخويا، لان المدرب راه مدرب كبير، لو كان عارف سميتو المكان، عارف مكانه ديالو كاينه في المنتخب، راه كون كان يستحق المنتخب راه غادي يبقى. علين هو يستحق المنتخب، مكانه ديالو كاينه غير الاختيار كما فسر هو التوازن. اختيار توازن المجموعه. شكرا سي يونس، تبارك الله عليك اخويا. الله يبارك فيك. شكرا من عندك باش ناخذ مكالمه اخرى. شكرا سي يونس. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. مساء الخير خويا امين. الو انت في شي بلاصه ما فيهاش الريزو خويا. السلام عليكم. مساء الخير. صعيب نكملوا معك المكالمه، انت في شي بلاصه ما فيهاش الريزو. لا حاولتي تعاود تعيط لنا شكرا، كان الصوت ديالك صعيب نستقبلوه. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم سي محمد امين. مرحبا خويا، الاسم والمدينه؟ فيصل من الدار البيضاء. اهلا سي فيصل، تفضل. سي محمد امين، انا كنتفق معك جمله وتفصيلا على داك الشيء اللي قلتي بارابور المنتخب. يعني ليكيب ناسيونال دابا راه الي غودي تقريبا. راه لا فيزيون دو جو. رونالد فاش كيقول لك انا غادي نكاردي الطيرين وغادي نطلق بانون، باش قالها هو في الانترفيو ديالو، وقال لك راه غنحتاجو ترينت فينال 10 دقائق الاخرى يدخل عنده. كان هو التفسير ديالو كان مقنع، حيت هو بان لي انا محمد امين بحال كيعيش دوك الماتشات اللي جايين، يحاول لا راه كيدير دي سيناريو، كاين فيها اللي كاع ما غادي يلعب السي محمد. لا هذه تيقن منا ان كاين اللي ما غاديش يدخل التيران كاع، كاين اللي ما يدخلش. اكزاكتومون، برافو عليك السي محمد امين. دونك هذه هي لا فيزيون. ورونالدو ديك السيده اونيت فاش كتشوفو كيهضر اخويا الحمد لله عليه. الا جينا نقارنوه بلي ديكلاراسيون ديال لي زوطخ سيليكسيونور اللي دازو مع كامل احترامنا لهم، غادي تكون في هذه البدا يقول لك واحد حدود ونتيجه ايجابيه، وديك اللغه اللي كنبقاو نعاودو نسمعوها اللي كيقولوها اللعابه وكيقولوها المدربين كيلكو سوا ما عرفتش شنو هو. دابا كيجيك من الاخر شنو كاين، هبالون علاش يمشي يصبر على راسو، واخا حتى هو اوكو دلاني راه شحال من مره دار الاضرابات وشحال من مره ما دريناش، واش فهمتي؟ وعاوتاني ما نكبروش عاوتاني السيد تقول لي هذا راه هو ما عرفتش شكون هو السيد عنده ان نيفو. انا راه ودادي ولكن انا ما كنهضرش بالعاطفه. السيد عنده ان نيفو انتريسون، شفناه في الشام مع الراجل كيلعب مزيان. انا كنظن ما يبقاش راه غيتباع بهذاك، راه داير الثمن بدر بانون، خصو غير واحد شويه يتحكم بداك الشيء ديال لي ديكلاراسيون و100 عام وداك التخربيق وديك الهضره خاويه. التيران هو اللي كيحكم، ولا بقيتي كتقول في داك الشيء راه ما تكتبش حب ديال الناس. انت كون طونك جوور تعطي ليكزومبل ونكسب بالحب ديال كلشي، نكون ودادي ولا رجاوي. هو الابعاد ديالو من المنتخب ما عنده علاقه لا بالحب ولا بالديكلاراسيون ولا حتى حاجه. سي شوا تكنيك، اختيار تقني ديال ديال اوبجيكتيف. وعاوتاني غادي نرجعوا نقولوا راه هضرت معاك واحد المره وقلت لي عاوتاني داكشي داطيه وغادي كومبلي لا حدا، راه هذا داكشي راه ما كاينش ما يهديك. وهذوك الصفحات اللي كتهضر عليهم في فيسبوك اللي كيديروا الضغط راه هما اللي خارجين مازال عند انا فرقتهم وكيزيدوا بهادشي. دابا ضروري يقدر صوتك بدا كيبعد سي فيصل، صوتك كيبعد. قلت لك يقدر غدا ولا بعد يحتاجوا ولا راه يبانوا غابلي في هاد 10 ايام. اكزاكتومون راه ديجا بواحد الدوز راه موعد، دونك يلاه كيشوفوا دابا كنظن انه توعد راه هادشي اللي سمعت. كنظن انه توعد. نعم وكاين بزاف جوار في هذه ليكيبات الاخرين بحال داك لورون طاني وداك الصوت. سي فيصل للاسف صوتك بدا كيبعد. شكرا سي فيصل، كان المكالمه هذاك في الاخر الصوت كيبعد. كنذكر بالرقم راه كتشوفوا على الشاشه 06 61 58 52 82. قراو بعض الاراء ديال الاخوان. اخي امين، يجب تسميتها القنوات الاجنبيه الوطنيه. عمر بوزيتون، يجب تسميتها القنوات الاجنبيه الوطنيه. الحق فتغطيتها لقاءات المنتخب لا يحظى بها في قنواته الوطنيه خطه من طرف اعلام مستند ابنوف الريتمي. دائما مع الاخوان ديالنا الاراء ديالهم. عبد الرحيم كيقول بونجور. ابراهيم ايت الناصر ما عرفناش كيقول مساء النور سي ابو نوفل. مساء النور وصول خويا محمد امين، كاين شي جديد في الوداد؟ لحد الساعه لا جديد بالوداد. هذا دائما الاراء ديال الاخوان ديالنا اللي تناخذوهم دائما مع الاخوان ديالنا، غير دراجي وويليام جبور. الو السلام عليكم. مساء الخير خويا امين. مساء النور، تفضل خويا. الله يرحبك. العواش المبارك عليك وعلى جميع المغاربه ان شاء الله العشر الاواخر. شكرا. وكنتمنى ان شاء الله العيد يدخل على المغاربه وعلى جميع الناس كاملين ان شاء الله بالصحه والعافيه. بالنسبه لليوم كتهضروا على المنتخب اخويا امين. اييه.
انا بالنسبه لي كنشوف يعني على حساب اللقاءات اللي جرى المنتخب الوطني انه كيبان لي ان المنتخب في كامل الجاهزيه، وان المدرب بالخدمه ديالو عارف اش كيدير. بالي كاين انسجام كبير، ولو انه كيقوم بتغييرات كبيره كنظن بانه باغي يعرف البدائل اللي غيكونوا عنده ويشوف اللاعبين اللي ممكن يقدر يعتمد عليهم. اما ال11 اللي باغي هو راه باينه لا نقاش فيها. كنظن انه كاين واحد شك ديال 20 او 30% ديال بوطيب مع الكعبي كنظن. اما القناعه ديال المدرب انا كتبان لي عنده بوطيب هو البروميير شوا، لانه كيبان كيستعملوا كثير حتى في الضغط على الخصم وحتى تاكتيكمون كيكون هو بان لي بان بوطيب معتمد عليه تاكتيكيا اكثر ما يلعب الكره، لانه عنده لاعبين كيلعبوا الكره بزاف. كاين زياش، كاين مرابط، كاين حتى المدافعين كيلعبوا كره ضرار، منديل. هذا الشيء اللي تبان لي انا هو كيختار بوطيب لانه النجاح التاكتيكيه ديالو اكثر من الاخرين، وهذا الشيء باين. الكعبي فعلا داخل مربع العمليات كيمتاز بقذافات، كيمتاز بضربات راسيه، ولكن تاكتيكيا كيبان لي انا بوطيب احسن منه بالنسبه للمدرب. وبطبيعه الحال حتى الكعبي راه غادي نستافدوا منه الى دخل في الشوط الثاني، او لا مثلا حتى الا اعتمد عليه المدرب عنده انسدادات، عنده قذافات، عنده ضربات راسيه. وكنتمنوا ان شاء الله انه انا بالنسبه لي المساله ديال المنتخب الوطني غيدوز الدور الثاني انا كتبان لي سهله والله اعلم، يعني بمقارنه مع الامكانيات اللي عندنا والطريقه اللي ولا كيناقش بها المدرب المباريات. انا كيبان لي المنتخب الوطني الا مشى كما بغى المدرب رونالدو وما كانش الاصابات وكان التحكيم في المستوى وكان هذا الشيء، المنتخب الوطني غادي يمشي نصف النهايه. نعم. وكنظن ان في النهايه تقديريا كتبان لي مزيانه المنتخب الوطني، ولا تقصى قبل كنتمنوا تكون المشاركه ان شاء الله. ان شاء الله سي مراد. تبارك الله عليك اخويا مراد، شكرا كنتي معنا من ابو ظبي. مازال الاخوه كيتصلوا بنا في الرقم اللي كتشوفوا على الشاشه 06 61 28 52 82. ناخذوا الاراء ديال الاخوان ديالنا اللي كاين معنا في الصفحه. علاش مسجد المدينه عطى مليار للرجاء واستثنى الوداد؟ هذا ظلم خويا امين يونس النادي. ما اظن بان مسجد المدينه عطى شي حاجه دابا الرجاء، وما تنظنش انه يعطيها الرجاء وما يعطيهاش الوداد. هذه مساله ثق بها مفروغ منها. رسميا نظن الصفقه بلغت 300 مليون سنتيم ديال من اخويا عمر بوزيتون. جبور في فرنسا والله اعلم. لحد الساعه جبور ماشي في الوداد. واش رسميا اخي امين عمر مقران بطنجه هناك مفاوضات متقدمه مع امقران. امين واش جبور رسمي الوداد ابو نوفل؟ لا. اتحاد طنجه توقع لامقران لحد الساعه لا. علاش خي امين جديد اتحاد طنجه هو لاعب تيغدوي، هو لاعب كان في الهواد، ثم لاعب اخر كان في المولوديه الوجدي وهو ولد مدينه طنجه كذلك. سلام خي امين، نريد اخبار رجاء. هل هناك اي انتدابات؟ وهل صحيح قضيه بديع اوك لحد الساعه في الرجاء لا وجود لانتدابات؟ خويا شنو رايك في المنحه الاستثنائيه اللي غيعطي مجلس المدينه الرجاء بقيمه مليار سنتيم واستثناء الوداد لحد الساعه لا وجود لهذه الاخبار؟ دائما مع الاخوان ديالنا في الرقم اللي كتصلوا بنا ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. السلام عليكم. اسمه المدينه اخويا؟ نسيم من طنجه. اهلا سي نسيم، تفضل. تحيه ليك وتحيه للطاقم اللي كيخدم معك. شكرا سي نسيم. انا اللي قلت لك البارح نهار السبت نتمنى نشوفك مع يوسف الحيداوي ان شاء الله. ان شاء الله نهار الحد لان السبت كاين ماتش المنتخب مع الربعه، وبالتالي يكون تحديد الماتش نهار الحد نكونوا معنا ان شاء الله. شكرا اخويا الله يكبر بك. تفضل. الله يرحم والديك. انا نهضر شويه على المنتخب المغربي. البارح شفنا منتخب مزيان. النقطه الممتازه هي خسروا ورجعوا غلبوا، هذيك نقطه ممتازه جدا واخا مباراه وديه. وي. وفيزيكمون الدراري مزيانين، خصوصا اشرف حكيمي واخا ما كيلعبش في مدريد لكن شفنا البارح كيجرب واحد الطريقه خياليه ممتاز جدا. وبان لي انا الكعبي هو اللي خصو يكون بلاصه بوطيب. ما عرفتش واش عندي الصح ولا ما عنديش. المهم انا اللي بان لي هذا راي ديالك يحترم وفي نوع من المعقول، لان الكعبي دابا بدا كيبين بلاصتو والكره كتبغيه في موقف كتجي عنده، لا في المنتخب المحلي ولا في المنتخب الكبير. انا شفنا الماتشات اللي كيدخل كيسجل. كنظن انه هو احسن كاين دابا في المجموعه اللي كاينه في روسيا في التسعود، ولكن الله اعلم. رونالدو هو اللي عنده الحق. بالنسبه للنقطه الثانيه محمد امين، بغيت نقول لك على كاس العالم 2026 ديال السويد. ان شاء الله نتمنوا نربحوا نهار 13 غيتعطانا الخبر. كنتمنى ان افريقيا هي اللي ربحوا من الاصوات بزاف، لان افريقيا فيها 56 دوله، الا ربحنا 40 راه مزيان. وي
واوروبا حتى هي كنظن بان اوروبا اقتصاديا ولوجيستيكيا في مصلحتها الكاس العالم تنظم في المغرب. وي اوروبا فيها 53 اللي ربحنا 26 مزيان. وي اسيا فيها 46 اللي ربحنا 23 مزيان. الا مشينا لهذه الناحيه نربحوا 109 هذيك الساعه غادي يكون عندنا كاس العالم ان شاء الله. ان شاء الله. علاش عندي واحد الطلب سي محمد امين. مرحبا سي نسيم. نتمنى شي حلقه تجيب لنا عادل العمري وسام عبد الله. أسامة جا هنا وتيجي أسامة باب مفتوح. عادل يمكن على حسب الوقت ديالو هذا لا اقل ولا اكثر. السي اسامه الوقت يكون عنده الوقت مفتوح راه تيكون معنا هنا. بالعكس انا كما قلت ونعاود نقول المره الف مرحبا سي نسيم مرحبا. بالنسبه لي انا تنشوف باللي عندنا هنا مع السي اسامه مع السي مفتاح بحال يعني حنا فواحد العلاقه تكامليه ما فيهاش لا منافسه وبالعكس وكنستافدوا كثير من السي اسامه الوقت كيكون معنا بلا بالنقاش ديالو ولا بالاراء ديالو. سلام امين اخي امين بديعوك حسب الصحفي يوسف ابو علي الذي لمح الى عشقه للرجاء وتفضيله لها. هو ماشي مساله انه اللاعب بيدو، هذه المساله بغض النظر على هو شنو تيعشق شنو ما تيعشقش ماشي ديال الدخل، لان الدخل هو النادي ديالو اللي مازال عنده عقد معاه فريقه اللي هو حسيت اكادير شنو غيستافد من هذا الانتقال ديال اللاعب. وبالتالي مساله انه تيفضل الفريق عن فريق تلعب الوقت يكون العروض متساويه او اللاعب هو اللي يدير التنازل، هذه تتوقع في العالم. يعني اللي عندك يدير تنازل فالفريق يكون عنده حاجه وحده. ذاك التنازل هو تنازل مادي فقط، لان بالنسبه ليه الفريق تيحمي راسه. اللاعب عنده عقد بغى يدير انتقال، انا غنطلقك جاتني مثلا هذه الفرقه وهذه الفرقه عطاو مثلا نفس الثمن، تيبقى ديك الساعه مساله تفضيليه اللاعب. هذه الفرقه عطات اكثر من الاخرى، الا جا اللاعب كاع غنمشي للفرقه اللي عطات قل تيخصو هو يدير التنازل باش فرقته انها تعوض مادي، لان ديك الساعه الفرقه كتبقاش تشوف هذا ود الفرقه وهاد الشعارات اللي كتطلق ادروات غوش. هادشي ما كاينش في كره القدم نهائيا الحديثه. سعيد ونقاش جدد شريطه عدم التوصل بعقد النقل قبل 30 يونيو، وهذا هو اللي كاين لانهم هما خارج المغرب. هذا هو تيتسناو، ويمكن نقاش كنظن بان الفرصه ديالو اقل نظرا لعامل السن. السعيدي فرصه اكثر لان سبق له خرج ورجع، ولكن تنظن من اللي هما على حسب نقاش كان عندي مع السعيدي الوقت اللي كنا مشينا درنا برنامج انذاك مع الوداد الرياضي في شخص رئيسها سي سعيد الناصيري هناك بمركب بن جلون، فكان تكلم لي على التفضيل ديالو يبقى في المغرب. انا ما بالي والو ما غادي نديروا والو. هذا فارس خويا فارس ما خصش الانسان يكون متشائم. الرقم اللي كتشوفوا على الشاشه 06 61 28 52 82. تنعاود 06 61 28 52 82. لا اخي بديعوك حسب الصحفي يوسف بن عدل الذي لمح على عشقه وتفضيل رجاء قرار. يمكن هضرنا في هذه النقطه السي عمر. الضوء تيقول كيشعل وكيطفى، هو كيشعل هو كيطفى. يوسف دليل لا دابا تنظر منا استقرت الامور. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واش كتكلم على بديعوك عمر ابو نوفل كيتكلموا بعضياتهم الاخوان. السلام اخي امين، ممكن تعطينا تفسير الجهه اليسرى لو غاب منديل؟ ممكن تعطينا انتدابات المولوديه الوجديه؟ وشكرا. لحد الساعه انتدابات المولوديه الوجديه ما كاينش شي حاجه رنانه. يمكن هما اونكيت ديال دي جوار اللي هو فان كونترا فرق او لاعب اللي ودات التمارين اللي هو سميتو المقدم واللي تيلعب ستوبر. تيتسناو فقط يتفاهموا من الناحيه الماديه، لان اللاعب يمكن عنده كذلك عرض ديال الرجاء الرياضي، اما وكيشوفوا دي سي في ديال اللاعبين اجانب وكذلك لاعبين خارج المغرب وخاصه بلجيكا بحكم العلاقات اللي عند المدرب اللي هو سي كركاش. هل هناك بلدان جديده اعلنت مساندتها للمغرب؟ البحرين مؤخرا اعلن مساندته للمغرب. علاش مجلس المدينه قريت اخويا الراي ديالك؟ الرقم كتشوفوه على الشاشه 06 61 28 52 82. عطيونا رايكم في المنتخب الوطني المغربي ابعاد او اقصاء ولا كيفاش بغا يسميوها ديال بدر بانون لاعب المنتخب الوطني المغربي. بزاف التعليقات يمكن كاين فيها اللي مشات للعاطفه، وهذا امر عادي جدا لان بدر بانون هو محبوب الجماهير خاصه الرجاويه تيبغيوه بزاف كلاعب. ويمكن ان الرجاء مؤخرا كاين شويه واحد النوع ديال جمهورها كتعرف ان كاين شويه الغليان وسط الفريق، تم ابعاد اللاعب بواحد الطريقه لانه الاخص الطريقه هي اللي كانت تناقش ابري الابعاد في حد ذاته، ومساله عاديه في كره القدم. اللي شفنا ان مثلا ساني اللي هو لاعب ديال مانشستر سيتي اللي لعب العام كامل مع سيتي مع بيب غوارديولا
تم ابعاده من المنتخب الالماني. والصاني هذه السنه هو احسن لاعب واعد بالدوري الانجليزي. تنعاود نقول احسن لاعب واعد بالدوري الانجليزي، وتم ابعاده من اللائحه النهائيه للمنتخب الالماني. كذلك نانجا لاينغولا لاعب المنتخب البلجيكي هو نجم روما، وكذلك كانت عنده سميته كبيره في المنتخب البلجيكي. كذلك تنعرفوا القصه الشهيره لكريم بنزيما كي كان اخر، وكذلك غابيو احد النجوم ديال بي اس جي واللي كان كيلعب بالمنتخب الفرنسي وتم ابعاده، بالاضافه الى ديميتري بايي تا هو كذلك تم الابعاد ديالو. ونجوم واسماء اخرى الثلاثي ديال تشيلسي في اسبانيا، ماركوس الونسو اللي جدو وباه داروا كاس العالم، جدو وباه لعبوا كاس العالم، وهو كانت كونفوكا تقريبا مره ولا جوج مع المنتخب الاسباني. وحاليا لوبيتيغي المدرب ديال المنتخب الاسباني اقصى لاعب وما تمش استدعائه في اللائحه النهائيه. موراتا الفارو موراتا لاعب ديال تشيلسي، وسيسك فابريغاس اللي هو لاعب مجرب. وكاين اقصاءات اخرى في منتخبات اخرى اللي كثيره، انما هذه المساله البانون تركت نقاش، وهذا امر عادي كما قلنا، لان فريق الرجاء الرياضي عنده جمهور كبير واللي تيخليه بان ديما كيكون عنده هذا الضغط كبير. امين، واش ابعاد بانون كانت مقصوده؟ هذا سعيد مسمار. امين، واش واش كتبيع السلاح؟ الله ينجينا اخويا، شبينا وبين هادشي السي مصطفى الله يهديك. كنبيع سلاح واحد هو هذا هو الشيء، هذا هو اللي هادشي تنبيعو. شي حاجه اخرى اخويا الله ينجينا ويهدينا من هادشي هذا. حنا فقط كنتناقشوا كره القدم، نقدروا نختلفوا في كره القدم، يكون هذا عنده راي هذا عنده راي، ولكن ما تجيش تفرض عليا رايك. يعني ما تندويش على راسي، هذا تندوي على الناس بيناتها. هذا تيبغي هذا الجهه وهذا تيبغي هذا الجهه، هذا عادي في الدنيا، هادشي مساله عاديه جدا. انما تجي تقول هاد الجهه اللي عندها الحق وهاد الجهه اللي كانت، ويقدر يكون العكس هو الصحيح، وتجي تفرضوا على الناس وتنشر اقاويل على الناس وتنشر كذوب على الناس فقط باش تنمق وتزين واحد الجهه، فهذا هو اللي خايب وللاسف واقع في مجموعه من الامثله في كره القدم الوطنيه. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. الو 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 سامي، كنسمعك اخويا. الاسم والمدينه؟ حمزه من طنجه. اهلا سي حمزه، تفضل خويا. نهضر معك على شويه على المنتخب الوطني. مرحبا سي حمزه. هذه القضيه ديال بانون جاتني انا عاديه، على حساب عند السيد على حسابه عنده ديك 3 لاعب في ديك لي بوست، وهو بغا يزيد لاعب في بوست الاخر على حساب ديك ناصري، فهمتي؟ حيد بانون واخا زاد السيد قاص حاشيه، ولكن اللي عطا الله هو هذا، لان ما فهمتش هذا الكره اللي كيبان لي عادي. للاسف كما قلتي هذه هي الكره، هذه الكره، لان ما كاينش اللي اختبار عنده تما تاكوستا ومارسيسو وعطيه صافي، ما صافي ضحى لها بانون باش زاد بوست في الحساب ديك النصيري. هادشي اللي بان لي انا عادي الحساب هذيا، هادشي اللي كاين فيه. نعم، هادشي اللي بان لي انا. وبالنسبه للمنتخب كيبان لي ان شاء الله كنتمناو يعمل شي نتيجه مزيانه، نتمناو الدور الثاني يفوتوا المجموعات ان شاء الله. كي كيبان لك حتى يفوتوا الدور الثاني؟ واش غنقول لك على حساب المقابله الاولى هي اللي غتحكم علينا على ايران. على حساب الا جبنا 3 النقط ان شاء الله البرتغال باش ما كنشوفوا ندافعوا الحدود ديالنا، هما عندهم 11 لاعب وحنا عندنا 11، وان شاء الله يكون ان شاء الله ان شاء الله تبارك الله. كاسي كيبان لي حتى حنا الدراري كيبان لي عندنا الدراري محترفين والعقليه كبيره، مثلا ديغازيه الدراري باغا تعمل شي حاجه حتى ما عندنا كيبان لي انا عندنا شي داري اللي فهمتي لاعب كبار. نعم وي يقدروا بالمهمه كما كنقول. نعم شكرا. تفضل سي حمزه. نهضر معك على انتدابات اتحاد طنجه. انتدابات هنا كيبان الانتدابات اللي كتعمل اتحاد طنجه انتدابات ناقصين في نظرك؟ ما عاجبيناش، ورا ذاك العام كانوا ما عجبوش الناس بزاف وداو البطوله، ولكن شحال جابوا العام اللي فات؟ جابوا مجموعه من اللاعبين 25 اكثر من 25 واقيلا. عرفتي شحال حنا دايما الميركاتو ولا نجحوا كينجحوا به 3 4. نعم
هذا هو المشكل. حنا في طنجة جيبوا لنا شي 5 لعابه. لا اللعابه ما تنظنش غيجيبوا 5 هما غيجيبوا لعابه لان خص يدعموا الفريق. لا ولكن المشكل اللعابه اللي كيجيبوا لعابه لاعب عادي خصو الخدمه وبزاف الحوايج. حنا عارفين اللعابه اللي دينا بهم البطوله لعابه واعرين هذوك نزيدو نخدموا معاهم ويكون على الخير. وجيبوا لنا شي 6 لعابه واقفين. جيبوا لنا شي صانع العاب شي 10 جيبوا لنا شي 9 جيبوا لنا شي 12 اللي يوقفوا كيبو. وما لا المشكل كيجيبوا 15 لعابه وكنعملوا الغربه كيصدقوا لنا 3 ولا 2. انا ما هو المشكل هذا السنه غيوصلوا هذا الرقم 15 لان مستبعده. انما باش يدعموا خصهم يدعموا الفريق لان الفريق الاتحاد طنجه مقبل على المنافسات وجمهوره دابا ولا كيشوف في الفوق يعني كيشوف الالقاب وكيشوف بزاف الامور. يا وحنا كنتمنوا يكونوا شي انتدابات يكونوا كبار يعني مثلا فهمتي شي اللعابه يكونوا كبار يجيبوا لنا يشريو العقول اللعابه باش يبقاو كيصادوا صافي مثلا. كنتمناو والله يجيبوا لنا شي ملاعبيه اللي يوقفوا مع الكيبو فهمتي. شي ملاعبيه اللي فهمتي ملاعبي كبير اللي يجيو يعاود الداري ماشي تجيب لاعب عادي ما يمكنش ما يجيش يعطي. نعم. كنتمناهم يبدلوا شي كيبو. انا الكيبو هذا اللي عندنا هذا يعاونوا ويجيبوا لنا شي لاعب. ما حنا ما خصناش يحيدوا هادو ويجيبوا اخرين داكشي ما بغيناش حنا. نعم تبارك الله عليك السي حمزه. شكرا مرحبا بك اخويا. شكرا لك تبارك الله عليك السي حمزه. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. الو كينقطع الخط. كنذكر برقم هو كاين على الشاشه 06 61 28 52 82. كنعاود 06 61 28 52 82 دائما مع الاخوان ديالنا. في الحقيقه رونالدو صدم اللاعب بنون. هذا بالنسبه للاخ اللي كيتكلم عليه. النصر اللاعب واحد في العالم اللي عنده 2 يمنيات هو غوشي. هذا دائما مع الاخوان. خويا امين واش ما كاينش في الدفاع ديالنا ثقيل شويه؟ المنتخب الوطني حقق نتائج ايجابيه امام خصوم افضل منه في التصنيف العالمي. كيبان لي النصيري غادي يلعب مدافع. سي امين واش كاين انتدابات في الرجاء؟ هذا مولي ادريس لحد الساعه لا. في الحقيقه رونالدو صدم اللاعب البنون. سلام خي امين تحياتي لك. هناك جديد فريق المغرب التطواني لحد الساعه لا جديد في المغرب التطواني. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. مرحبا خويا. معك يعني ندخل عليك. الله يبارك فيك. معك خويا احمد من الرباط. نهضر معك اخي امين على المنتخب الوطني. هز صوتك شويه باش نسمعوك. الله يخليك صحيحتك. بغيت نهضر معك على المنتخب الوطني اذا ممكن. الماتش ديال كونتر سلوفاكيا يعني سلوفاكيا ماشي منتخب ضعيف يعني جايين مع مباراه وديه انا راه نستافدوا من لانه ماشي ديك المنتخب اللي بزاف قال لك يعني يكون المنتخب الوطني يلعب مع هولندا ويلعب مع شي منتخب اللي فهمتي. لعبنا مع هولندا لعبنا مع هولندا. شي منتخب اللي قوي بحال اسبانيا والبرتغال خصوصا اسبانيا اللي عندهم الاظهره وفهمتي يلعبوا كره هجوميه. لا ولكن بلاتي دابا المنتخب بغيتي منتخب بحال اسبانيا زعما. لا الناس انا المنتخب السلوفاكي كنشوفو اختبار حقيقه المنتخب الا سمعتي التصريح ديال هامشيك ولا ما عرفت الاسم ديالو بحال هكا هو هامشيك ولاعب نابولي قال لي بودي حنا استعملنا جميع الامكانيات ديالنا مع هذا المنتخب وهما كانوا اقوياء علينا وضغطوا علينا وتنشوفوا باللي المنتخب استعد كاس العالم. هذا رايه هو اللي هو لاعب كبير. منتخب سلوفاكيا هي الاخيره نسخه ديال كاس العالم يعني في اوروبا اللي هي النيفو عالي في الكره يعني كيبان بان المنتخب صحيح كان في اليورو 2016 غلب المنتخب كونتر المنتخب الانجليزي حرف في الماتش الاول وخسر بزاف وفهمتي قدم مستوى راه يعني المنتخب صعيب ماشي سهل وكتبين لك حتى ردة الفعل ديال المنتخب الوطني لانه كان مهاجم بهدف بعد الجزائر كان هدف جميل كتحمل المهم كيدفع كان واحد الخطا خاص ينزل فيرما بالتلحق ولكن بين على واحد المهم الشونجمون ديال الكعبي المهم الكعبي خاص تعطى فرصه اكبر في الموضوع يعني عنده واحد هو عنده الرغبه فهمتي لانه يجي وكنشوف عاوتاني شنو نقول لك من غير الكعبي سميتو اللاعب بالهندا اللي لا كيكبر مع الماتشات الكبار يعني فهمتي يقدر مادام موافق الماتش النيفو كيكون ها في لافريك كيبان لك داك اللاعب اللي كيكون في نيفو عالي فهمتي كيجي هو المنطقه ديالو هادشي اللي كاين خاص الويد اللي كنبقى واحد شويه الوقت اخر. نعم وهذه الاراء تختلف كما قلتي. كاين الناس دابا شوف ما يمكنش تقاد العالم كامل. كاين اللي تيكون عندهم راي شويه متشائم كاين اللي غيقلب يقول لك لا خصنا منتخب اسبانيا كله كيفاش كيقول اراء. انما في الاخر السي الاخ ديالي العزيز اسمع مزيان
في الاخر الواقع تيقول حنا 20 عام ما تاهلناش، ما لعبناش 4 دي كوب دي موند، تاهلنا وما تسجل علينا حتى هدف، 18 ماتش ما خسرناش، وهذا رقم مزيان. ابري هذا غتعجبو هذا ما غتعجبوش، هذه اراء تختلف، ولكن الواقع والارقام هو الى جانب رونالدو واللاعبين المنتخب الوطني المغربي. اخ امين حنا ايران شوف كيف زعما ما تبقاش شي حاجه المهم. حيت البرتغال كنشوفوا البرتغال النيفو ديالها في الاورو الاخرانيات على 3 بوان باش تاهلت، وافتخرت بقات بطله ديال كاس الامم الاوروبيه، ولكن النيفو ديالها راه ماشي شي نيفو، ماشي شي فرقه اللي ولفت كتنتصر 3 الماتشات ديالها ولا كتربح فرق، يعني راه عانت مع فرق صغيره كاع في اليورو 2000 واخا انها كانت بطله ديال واحد البطوله اللي كانت اضعاف النسخ اخيرا. وشكرا اخ امين. مرحبا وشكرا بارائك ومرحبا بكم باراء ديالكم. قراو الاراء ديال الناس ديما. كنذكر بالرقم اللي كتشوفوا على الشاشه 06 61 28 52 82 الاراء ديال الاخوان اللي كيتصلوا بنا كذلك، وتقدروا تتصلوا بنا على الرقم اللي كتشوفوا على الشاشه. امين شنو بالك في اريير غوش؟ واش حكيمي غادي يلعب؟ وي الحكيمي يلعب مباريات اقصائيه اللي كاريير غوش ونجم هذا البوست. اخي امين انت الوحيد اللي الساحه الرياضيه الكل تفرغ للعطله الصيفيه في عز عد تنازلي للمونديال. نو الناس اختارت بانها توجد هذا المونديال، وبالتالي يمكن خداو شويه واحد الاستراحه ليا بسيطه واللي كتعرف عادي جدا بان الناس خصها توجد الكونسيبت ديالها. حنا ان شاء الله التكتيك المونديال غادي يكون معكم، غادي يبدا ان شاء الله ابتداء من يوم الاثنين، غنبداو بتي تابتي. غادي يكون البرنامج مع 10:30، وفي الماتشات ديال المنتخب الوطني المغربي غادي يكون البث قبل، ونخليكم تفرجوا في الماتش وما بعد المقابله، وغادي نتواصلوا معكم. سي فري مرة يكونوا ضيوف، ولكن دائما الاساس هو التواصل معكم وما نهضروا معكم وتناقشوا معكم. لا في كاس العالم، يعني كاس العالم تعرف حضور نجوم كبار، ليونيل ميسي، كريستيانو رونالدو اللي معنا في المجموعه، كتعرف نجوم غيساليو منهم اندريس انيستا، ممكن بوسكيتس او نجوم اخرين، وكتعرف نيمار كذلك اللي مطلوب منه انه ياخذ البرازيل معاه، المانيا واللي يمكن بعض النجوم اللي بدات فهاد سطع النجم ديالها والاسم ديالها في كاس العالم اللي هو مثلا توماس ميولر غيلعب هاد لا كوب دي موند. توماس ميولر ديجا سي لا 3 كوب دي موند بالنسبه له، لعب او عفوا سي لا 4 كوميم 2010 3 2010 و 2014. 2010 كان احسن لاعب واعد والهداف، 2014 كان من بين احسن اللاعبين، والان هو في 2018 مثلا. دونك بزاف النجوم غادي يحضروا، ولما لا هناك نجوم مغربيه يقدر تسطع، لان امين حارث اللي كلشي دابا كيتكلم عليه، حكيم زياش اللي منه يقدر يمشي شي فريق كبير لان كنشوف المستوى ديالو، ومبارك بوصوفه اللي في اخر المحطات ديالو الكره ويمكن يقدر يزيدنا كوب دافريك، ولكن هو في المستوى العالي. ناخذ مكالمه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا اخويا، الاسم والمدينه؟ معك يوسف محمد من الدار البيضاء. سي محمد من الدار البيضاء، تفضل خويا. سيدي امين معلومات سالك وتبارك الله عليك. الله يبارك فيك اخويا، تفضل. الله يكثر من تالك. اش اخويا، الله يحفظك اخويا، مرحبا مرحبا. اكيد تبارك الله، تنتبعوك، تبعناك في راديو مارس، تبعناك في قنوات اخرى، تبارك الله عليك ما شاء الله، اللهم بارك. وفيما يخص التدخل ديالي غادي يكون يخص الرجاء البيضاوي. اييه نظن ان المرحله اللي داز منها الرجاء، المرحله الاولى مع بودريقه، المرحله الثانيه مع حسبان. بودريقه نظن كان في الاول غادي مزيان صراحه، كان غادي مزيان، بطوله وكاس، مشات ليه البطوله مع اسفي، مشى ليه الكاس مع جديده سي صاياك. تماما. البروجي ديال الاكاديمي، البروجي ديال التلفازه، البروجي ديال الراديو، مشى البروجي ديال التلفازه، مشى البروجي ديال الراديو. مالوغوزمون مشات هذيك البطوله والكاس، مشى ليه كاس العالم، يعني كان غادي على اي. مشى بودريقه، جا حسبان ما عطاوش الفارق، باش نكونوا واضحين ما عطاوش الفارق على اي. احنا الخير في هذه اللجنه المؤقته، خاص الجمهور ديال الرجاء خاصو يصبر عليها بزاف، لان هاد الناس راه الا قالوا حكماء، لان كل واحد فيهم راه وزن ثقيل في الكره المغربيه، وعطاو الشيء الكثير للرجاء باش نكونوا واضحين. وهاد الناس هادو ما جاو للرجاء الا باش يعطيو، ما غاديش ياخذوا هاد الناس هادو معروفين عليهم. نتمنى من الجمهور يصبر عليهم، يصبر على هذه اللجنه. فتحي جمال خدام، اللجنه خدامه، راه تيدبروا المسائل ديالهم بداك الشيء اللي حاضر دابا، لان ما يمكنش الرجاء راه غارقه. باش تكونوا واضحين، نصبروا على هاد الناس، يخدموا، يهيئوا الفريق، راه تيهيئوا البنيه التحتيه. الاكاديمي
راه جايه في الطريق. راه الاكاديمي راه ديجا الاكاديمي غتكون الاولى في المغرب، حيد الاكاديمي محمد السيسي غتولي الرجاء، راه الاكاديمي ديال الرجاء غتولي هي الاولى في المغرب باش نكونوا واضحين. ما كاين تطوان عندها المدرسه ديالها والفتح الرباطي عندهم. لا بلاتي سي انا مشيت لتطوان، مشيت ديال تطوان ديال الملاليين، مشيت ديال الفتح الرباطي، ولكن الاكاديمي ديال الرجاء غتكون يعني اكاديمي بكل كلمه في المعنى، يعني بما في الكلمه. هو الاكاديمي كاين واحد القضيه نقول كاين الحيوط والجدران، يعني كاين الحيوط والمبنى يكون زوين، وكاين الخدمه. نعطيك مثال، تقدر تجيب طوموبيله في السياره اسمح لي التشبيه في المستوى العالي، ولكن ما فيهاش الكاربيرون والكليماتيزور، المسائل ديالو لي زوبسيون ديال الخدامين تقدر تبقى تشوفها ديرها منظر ديكور. متفق معك، هذا هو الفرق. وتقدر تجيب طوموبيله قديمه وما عندها زعما وما ثمنها قليل وهذا، ولكن كتضرب طريق كليم خدامه، كلشي خدام، فيها الكاربيرون، فيها هذه، وغتقضي الغرض. هذا هو الفرق. فالاكاديمي ماشي فقط الشكل زوين، الانسان خصو يكون تفاؤل، ولكن خصو يكون ان بلان داكسيون مقاد مصوب. للاسف بان الرجاء والوداد وبزاف الفرق يغرقوا في الكوكوت مينوت، يعني في بلاصه خصهم النتيجه، وهذا حال بزاف الفرق في العالم. انما هذوك الفرق اللي في العالم نظرا لان عندهم لا باز، فما ناسيش لا باز، يخدموا على لا باز ديالهم، ولو ما تلعبش عندهم ديك لا باز ديالهم، ولو ما يلعبوش، لان ريال مدريد راه كيكونوا لعابه هما وبرشلونه، ولكن ماشي كلهم تيلعبوا تمايا. هذا هو المشكل يقدر يوقع فيه الفرق ديال الرجاء والوداد، انهم في الجونيور الكادي واش عطيتونا راهم تيخسروا وما قادرينش يسيروا الضغط، والضغط اللي هو قريب وبعض المرات بمستوى اللي هو منحط ومقزز، وكاين اللي كيساهم فيها تينفخ في هذه المساله هذه وتيخليهم يطيحوا في هذه الشعبويه هذه، وخاصه فريق الرجاء الرياضي هناك من كينفخ في هذا المأزق يحطوا فيه اللعب، وتم الرجاء ما بقى عارف يعتقوا الوضعيه ديال الفريق، او لا يجيبوا انتدابات وزينه ويردوا الفريق بانه يلعب على القاب. وباش يديروا التوافق السويه الماديه ما موجوداش بالشكل الكبير، ولتحت القضيه غارقه، والاداره مشات ورابت، وبالتالي فريق الرجاء الرياضي تحتاج واحد النوع الهدوء اللي هو ما موجودش دابا. او لا شي امين. انا في نظري، انا بحكم انا رجاوي، شوف رجاوي قديم، شوف الحكم انا رجاوي. انا الان هذه نصيحه تنقولها للرجاوي اللي كيدخلوا الفيسبوك وتيكتبوا راه ماشي بالسهل باش تجي اللجنه. هاد الناس رجاو، حنا تنسيروا شركات تنشوفوا المشاكل الازمه اللي كندوزوا منها حاليا. راه سهل بالانسان يهضر، ولكن باش يدخل يخدم راه ماشي سهل، باش تحل مشاكل راه ماشي سهل، باش تجي فلوس ماشي سهل. دونك انا اللي تنقول نصيحه تنقول لجمهور فريق الرجاء البيضاء، وحنا العام الجاي ما استهمناش البطوله، حنا ما خصنا نكونوا بحال هذا، نخليو الناس يبنيو يحيدوا المشاكل. لكن ما نتفقش معك للاسف. متفق معك. الو حنا تنشوفوا وين معك. تفضل سمع. انا نرجع لك تكلمنا على الملاليين ديال المغرب التطواني، تكلمنا ديال الفتح الرباطي. البنايه ديال الاكاديميه ديال الرجاء تكون على مستوى. متفقين. هذه اللجنه هذه انا تتبان لي هذه اللجنه هذه خليهم يخدموا، لان غيشوفوا رئيس في المستوى، وهذا الرئيس اللي غيجي بطبيعه الحال حنا ما بغيناش البنايه، حنا بغينا البناء من القاعده، يعني بغينا الاكاديمي تعطينا دون لو طون. راه ما يمكنش تعطيك البلاصه، راه المشكل اللي وقع لنا حنا الجمهور. باش نقول لك باش نكونوا واضحين، راه تيبان لك الجمهور ما كايناش نمشيو الملاعب، تنمشيو مع وليداتنا ما تنقدروش نقلب، كايناش نمشيو الملاعب، كنا قبل تنمشيو كايناش. عرفتي شي كلام تنسمعوا في الملعب، راه هذاك الشيء هذا كلام نابي. والله القسم تمشي مع وليداتك، انت تتربي وليداتك تمشي للملعب. للاسف ضواقع ديال بزاف الملاعب السي امين. هادشي راه للاسف ما غاديش يتحارب بالشعارات. هادشي السي محمد، وما يتحاربش بالافكار، وما يتحاربش، غيتحارب بالعمل التطبيقي. السي محمد ولا سمحتي شكرا. باش ناخذوا مكالمات اخرى السي محمد، كنشكرك بزاف السي محمد. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا خويا، تفضل. معك بغينا خويا لحظتك. مرحبا خويا، بغيت نسول خويا امين مبروك عواش البعدا. مرحبا. الو. انتدابات الرجاء. انتدابات الرجاء. الرجاء لحد الساعه والو ما كاينش انتدابات، كاين اخبار هنا وهناك، ساعه القروها بديع اوكا الشيبيه هذه لحد الساعه ما كاين والو. البارح بايعين كلشي اوك في الرجاء. لا لحد الساعه رسميا لا رسميا لا يعني ما كاينش حاجه رسميا. لا رسميا لا. شكرا خويا امين. شكرا لك، تبارك الله عليك شكرا. يمكن باقي معنا السي محمد، ما قطعتيش وقيلا السي محمد. الو
كنقاطع الخط، ما كنحاولوا نعطيو فرصه اكبر عدد من الناس في المكالمات. دونك مساله عادي كما قلنا بان الميركاتو داخل في النقاش ديالنا اليوم، اخبار الميركاتو. اي واحد عنده سؤال مرحبا به، الرقم كتشوفوه على الشاشه 06 61 28 52 82. اي سؤال مرحبا به على هذا الميركاتو ناخذوا. هذه اللجنه عندما تعطي هذا سعيد السمار، هذه اللجنه خصها تمشي بحالها، ودابا اللي جا خصو يمشي بحاله. شكون هذا اللي خصو يجي؟ دابا عطيني دابا اللي جا خصو يمشي بحاله. شكون هذا اللي خصو يجي؟ وهذا اللي خصو يجي كيفاش خصو يكون؟ وشنو خصو يعطي؟ واش كتخيل السي سعيد بانه دابا كاين واحد قادر يجي ويجيب معاه مثلا 5 المليار ويحطهم في الراجه؟ كتخيلوا؟ واش كتخيلوا؟ وديك كتخيلوا شكون هو هذا الشخص؟ راه كاين بزاف الناس كتعاود الاساطير والخبير الخرافات، ولكن راه الواقع هو خص واحد 5 ولا 6 باش بوغ ايبونجي وباش تبدا. وهاد 5 ولا 6 ما يمكنش شخص يجي وعنده هاد 5 ولا 6، حتى الا كانوا عنده صعبه يجي له بهذه الطريقه هذه. وبالتالي المساله راه ماشي بهذه السهوله اللي تظنوها بزاف الناس. هذه الرجاء هذه كذا، وي هذه الرجاء فرقه كبيره، شهره، لابيل اكسيتيرا، بزاف الكلمات كتستعمل. ولكن راه الواقع الحال هو انسان ملي تيحط الفلوس ما كيبقاش يفكر في هذا الشيء، تيولي يفكر في هاد فلوسي فين غتمشي، غنردها ما غنردهاش، واش فيها شي ربح ولا ما فيهاش، ولا ما فيهاش الربح على الاقل ما تمشيش ليا. يقدر راه بزاف الناس كتعطي ان دون 1 مليون 2 مليون ديال 300 مليون اللي هو رقم كبير. اتونسيون، واحد يفيق في الساعه ويجي يعطي في كره القدم هذا الرقم وما يرجعش ليه. ولكن واش يعطي دون 5 مليار 6؟ واش كتخيلوا كاين هذا الشخص؟ واش هذا الشخص كاين؟ الا كان خصنا نعرفوه، وإلا عرفنا نشوفوا كيفاش غيدير ليها. اما الكلام في الفيسبوك وفي هذا وفي هذه مزيان، الانسان يكون متعطش ويبغي الفريق ديالو، ولكن على الاقل نعطيو الحقيقه للناس. واش كاين واحد عنده 5 ولا 6 مليار يجي يعطيها بهذه السهوله وما يقولش لكم لا راه ماشي قل؟ نو، راه في هذا الثمن، لان يجي خصو ايبونجي لي بري دو سيناتور دو جوار، وخصو يعطيهم القديم ويتفتح معاهم على الجديد، واللي جاتهم ما يعطيهم لا كونسونطراسيون لونترينور يدخل لا سيزون ما كاينش مداخل، خصو يبقى ايبونجي يجبد الشيك ديالو حتى لواحد الفتره معينه عاد باش الحجوزات اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. اكاديميه امض ديالو فوت تتخرج ساديو، خرجت ساديو ماني وجينيراسيون فوت سي عمر بوزيتون. مشي امين دي نوفو ديال الميركاتو، هذا بدر بالفتوح. بواحد الساعه بين طنجه كنعرفوا اخبارها، الوداد دراجي وباباتون دي طنجه 3 لاعبين، واحد من الهواة ومن تالودانت على ما اعتقد، وواحد من دوزيام ديفيزيون بوردي الوجديه والتونسي. وهناك في الطريق يقال بان كاينه مفاوضات متقدمه مع انقران اللاعب السابق ديال شباب ريف الحسيمي واتحاد كلبه، وكاين هضره بان معاوي عبد الغني هو اذا رجع من الخارج هو بدرجه اكبر في اتحاد طنجه واقل فريق الجيش الملكي. هذا هو اخبار اللي تقدر تكون. ناخذ مكالمه. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا خويا، الاسم والمدينه؟ عبد الغني من كازا. مرحبا سي عبد الغني. عبد الغني من كازا. مرحبا، كنسمعوك سي عبد الغني. اسمع لي اخويا امين. تفضل. بلات ياك ما كاين باس. انا معك اخويا. مالك؟ اش وقع؟ قول لنا نعاونوك. لا حيت طلع لي الفيس تاعك. مالك؟ المكالمه ترجع لي. كترجع لك؟ نهضر على المشاكل تاع الرجاء. مرحبا، تفضل سي عبد الغني. خويا ما هاد النجله زعما ما تدخلش الاعلام تقول لنا شنو كاين، تتخلي كلشي التشاش، كلشي اوك البارح اليوم اوك في الوداد، شويه الشيبي شويه ما نعناع هذيك المره. والله خويا لا زعما هادشي تيحزن في الرجاء اللي كثر. وانا معك في هذيك القضيه تاع ما كاينش رئيس يجيب 5 ملايين ويحطها في الرجاء. لا صعب هادشي هذا صعب. يعني انا تنبغي الرجاء، ما تنبغيش الاطراط الاول، يعني ماشي ضد بودريقه او لا شوف الله يخليك تشخيص الحاله. الرجاء ما سميتهاش بودريقه وحسبان باش يبقى يلعبوا بيك بونغ، هذه سميتها الرجاء. وهذا التشخيص المفتعل او غير المفتعل او لا اللي هو زعما غير متداول هو ما عنده حتى معنى. اللي كيجي على الرجاء خصو يهضر يا بودريقه كان يا حسبان دار. دابا حنا ولاد اليوم، حنا ولاد نساء على هادشي، حنا ولاد اليوم. هادشي تنعرفوا في الماضي بالساله. يعني ما كاينش يعني حتى شي حاجه ما بيناش الضوء غادي يجي في الرجاء، ما كايناش حتى شي اشاره تعطيك الرجاء غادي تجي لقدام واقفه. وي يعني
يعني تتشوفها في الفيسبوك هذا لاح او كفراجه تويتي بشي كلشي او لا شو هذا الطقس الاخبار هادشي لا هادشي عادي في العالم هادشي شو الله يخليك هادشي عادي في العالم عادي التأويل الأخبار دابا في فترة الميركاتو راه دابا داك محرز كيلبسوه توليد مانشستر سيتي هذا غيمشي لهنا ريال مدريد راه بوتشيتينو قال لهم لا شويه ولاو ما عرف شنو خصهم يديروا شويه راه باغيين يديروا راول دونك التأويل في فترة الميركاتو مسألة عادية جدا عادي ولكن ثاني يوم اخي امين شفت في الاعلام بحال اليوم هذاك وكيل الاعمال تاع بابا خرج لنا داك ديك اللعيبه اللي قال تاع فلوس يعني تا ثاني رجع المشاكل اللي كانت ازيبان رجع المشاكل اللي كانت علاش رجع المشاكل اللي كانت يعني عطى الفلوس حسبان ما بانش لا هادشي خصو توضيح ديال سعيد حسبان خصو يوضح لان دابا تأولت القضيه ولات اذا رغب سعيد حسبان يوضح هادشي خصو يوضحوا لا اقل ولا اكثر حنا كنا عارفين بلي كانت واحد 600,000 دولار اللي كانت غتوشي الرجاء هذه كانت في الاول اول ولايه حسبان كانت معروفه وكانت غتعطل ومن تما ملي جات يمكن ديك الساعه كان هو طالبوا بان عندهم حق في ديك 600,000 دولار اشنو وقع ديك الساعه حسبان خصو يخرج يرد على هذه المساله هذه لا اقل ولا اكثر ما خرجش وخلاه يعني واقفه ما عرفناش ما عرفتش حسبان كاين في المغرب ولا ما كاينش انا ما عنديش خبر انا عهدي به راه في فرنسا لمسائل عائليه ما عرفتوش واش باقي ولا جا ولا ما جاش ما غاديش يجي في الظروف دابا الحاليه ديك ما يجيش هذا راه حقه الشخصيه دابا حر حسبان ما بقاش دابا ولا رئيس سابق في الرجاء ومشى في حالته ولكن قال لك شي لعيبه تاع مجلس اداري لا هذاك كنظن باللي دابا كاين تفاهم على انه شوف وضعيه الرجاء هي وضعيه متشعبه فبزاف الاطراف متداخله وصراحه ماشي سليمه وضعيه الرجاء هذه نهائيا اي واحد دابا تيبغي يتدخل في الرجاء اي واحد ما كاينش ناطق رسمي اي واحد يقول انا راه للاسف يعني شي حاجه تخرج من المكتب حنا درنا فعلنا اش نديروا اش نجيبوا والو ما كاينش للاسف تخلي الجمهور كلشي تيسمع عند كل واحد للاسف يعني حتى تاع الرجاء ما تعطيك شي حاجه اللي وبيسير للاسف تدخل ليه ما كاين والو لا والو للاسف هذا يعني ما كاينش يعني حتى بالنسبه للمدرب ما عرفنا واش باقي ولا ما باقي شي تيقول لك لا المدرب باقي وهو عاطي البروغرام ديالو هو اللي غيجي لان عنده عقد لسنه اضافيه زايده السنه الاخرى كما المشاكل تاع هذاك السي عصام رقات هو قال 180 مليون ما باغي شويه يعني خص اللجنه واحد فيها يمشيو يتوجهوا الاعلام شويه ويخرج شي واحد فيهم يوضح باش الجمهور تا هو يعرف اخبار. سي عبد الغني شكرا تبارك الله عليك سي عبد الغني كنشكروك كنتي معنا من الدار البيضاء كاخر متصل في حصه اليوم من برنامجكم تكتيك على اوريزون تي في اللي كيتجدد الموعد غدا ان شاء الله في ان بلاطو اللي غنحاول يكون خاص على الدفاع الحسني الجديدي ونهضروا على كيفاش غيشوف الموسم شكون اللعابه اللي غيمشيو علاش هذه السنه شنو مشكل الجمهور وبزاف الاسئله اللي غتقدر تكون ان شاء الله كيتجدد الموعد عاوتاني الخميس غنبقاو معكم والجمعه ونهار الاثنين غيكون الفيرسيون تاكتيك مونديال وغنكونوا بين المونديال والاخبار المحليه يعني غتبقى ديما لاكتواليتي خدامه والمونديال حتى هو خدام غير تبع نوصلوا ان شاء الله لانطلاق كاس العالم روسيا 2018. كنشكر في النهايه السي محمد الواحي اللي كان معايا ورا الكاميرا. نتوما بزاف على الاراء ديالكم ما تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم تنحييكم بزاف ليله مبروكه في هذا الشهر الكريم. الى اللقاء.